ترجع الكرة لصالح الملعب التونسي، مازال كالعادة يعتمد الهجومات المعاكسة. جديدي الألفيس، خطيرة للملعب التونسي، و4 أهداف، الهدف الرابع لصالح الملعب التونسي. ما باش ندعيو العلم او المعرفة، فقط نقولوا قلنا الترجي كيفاش يلعب، كيفاش يضغط، وقلنا في نفس الوقت الملعب التونسي كيفاش قاعد يعتمد. قلنا الملعب التونسي يعتمد طريقة الهجومات المعاكسة. الترجي كان متعادل 2-2، صار يبحث على الهدف الثالث، هبط بكل ثقل. الملعب التونسي استغل الوضعية وسجل هدف ثالث عن طريق هجوم معاكس. الترجي صار يبحث على تعديل النتيجة وتسجيل هدف ثالث. كالعادة ها هجوم معاكس شاهدوا فيه في الإعادة أمامكم، محمد جديدي الألفيس، يعني نفس السيناريو تقريبا، الشوط الهدف الثالث تاع الملعب التونسي، والنتيجة هدف رابع لصالح الملعب التونسي. ها أمامكم الإعادة، كل لاعبي الترجي باستثناء العابدي تقريبا وخليل شمام نزلوا وسط الميدان والهجوم. الملعب التونسي يستغل الوضعية كما استغلها في الهدف الثالث.